السلام عليكم. منطقة الشرق الأوسط على صفيح ساخن، الأمور مولعة بين إيران وإسرائيل صار لها كم يوم، ومبلشين ضربوا ببعضهم حمط، ضربوا هون المرشد وضربوا هناك مدن كثيرة، نتساريم وما نتساريم وتل أبيب وغيره. فإحنا بالنسبة لنا الحمد لله عم نتفرج وعم نعد قاعدين قديش مات هون وقديش فطس هون، والله يلهيهم ببعض أكثر إن شاء الله. يعني سبحان الله العظيم، لعنة الشعب السوري على الجرائم اللي عملتها إيران بالشعب السوري من جرائم وحصار وقتل وكذا، كلها عم تطلع عليهم سبحان الله. ومثل سبحان الله بتذكر بالثورة السورية لما كمان بلبنان صاروا يوزعوا حلو سبحان الله بعد حصار مضايا والزبداني ومجاز الكيماوي، صاروا يوزعوا حلو هناك بالضاحية وغيرها، فكتبوا لهم لوحة إنه يلي بتوزعوا حلو بالضاحية حطوا القهوة المرة على النار. سبحان الله العظيم، الأيام دول. فإيران عم تنحمط مزبوط وعم ترد على إسرائيل، وأمريكا عم تخبط هون وهون، والكويت وقعت لهم ثلاث طيارات، والإمارات عم تنخبط بالصواريخ والمسيرات الإيرانية، والمنطقة وعمان وقطر، والله يسلم. وهسع كمان بلشوا بلبنان. فلبنان سبحان الله العظيم جماعة الحزب، الله يصلحنا جميعا يا رب، والله يهدي البال يا رب، ويحفظ المدنيين ويحفظ الأبرياء، ما بنقول غير هيك. والله يلهمهم ببعض أكثر وأكثر، ونسمع سوالف أكثر وأكثر بعد، لأنه عم بيدمروا بعضهم بالفعل يعني. والنتائج كثير تعتبر يعني كبيرة، خسائر كبيرة، كانت بإيران ولا بإسرائيل نفسها ولا بالخليج، دول العربية الله يحميها يا رب، لأنهم أخوتنا وأحبابنا ومننا وفينا. والشعب السوري اللي موجود بلبنان نتمنى إن شاء الله من الله عز وجل إنه الله يحميه يا رب كمان إن شاء الله، وما يتكركب بإذن الله. والحمد لله على كل حال. يعني الأحداث متسارعة، ورمضان كريم علينا وعليكم إن شاء الله. وتعرفوا رمضان سبحان الله العظيم شهر خير وعبادة إن شاء الله وقرآن، الله يجعله إن شاء الله خير وهداة بال علينا وعليكم إن شاء الله، والله يتقبل منا يا رب. ويعني كل كم يوم بسجل فيديو الواحد نعمة، أحداث متسارعة كثير، وإذا بده يحصيها الواحد ما بيلحقش. الله يفرجها على سوريا ويكثر الغاز بسوريا إن شاء الله على رمضان، ويهدي بال الناس ويهدي هالتجار إن شاء الله، هيك يخافوا بهالناس، يخافوا الله بهالناس إن شاء الله. رغم إنه ما بتوقع، الاحتكار عم بيزيد وجرار الغاز عم تنباع بالحر، ولا حول ولا قوة إلا بالله. مليح اللي الله بيشتي علينا، لا حول ولا قوة إلا بالله. ما بيرحمنا رب العالمين إلا نرحم بعضنا، واللي ماكلها هم اللي موجودين بسوريا جوا، لا حول ولا قوة إلا بالله. ما حدا شلان همكم عمي، احنا عندنا مي وكهرباء وغاز وكل 24 ساعة ونت اللي قالها، وانتم اللي ماكلين، الله يجبر عليكم. فلذلك عم نطول احيانا بالفيديوهات تنسجل، لانه ما بحق لحدا يحكي بالوضع السوري وينقد الحكومة وينقد غيرها الا اللي عايش جوا عمي من الاخر يعني. الله يهدي البال ان شاء الله ويفرجها على هالمسلمين والإنسانية كلها، ويحمي الناس الأبرياء. السلام عليكم.